بسم الله الرحمن الرحيم. باسمي وباسم كل مشاهير العراق نشكر الأجهزة الأمنية ووزارة الداخلية وقسم المحتوى على الضوابط اللي بدأت بها وزارة الداخلية. وللأمانة كل المشاهير يقولون احنا مع القانون، احنا مع وزارة الداخلية، احنا مع المحتويات الهادفة. ما كانت اكو ضوابط في بداية الامر، لكن اليوم كل المحتويات اللي مسيئة وما تليق بالعائلة العراقية كلها انحذفت وكلها انمسحت من عندي ومن كل مشاهير العراق. واكيد الانسان ما معصوم من الخطأ، وهذه تصير هذه الامور، واحنا مع القانون، وان شاء الله نكون عند حسن ظن وزارة الداخلية وقسم الضوابط وقسم المشرفين على المحتويات. وإن شاء الله إحنا مع حكومة قوية، وإحنا مع الشعب العراقي. المجتمع العراقي هو مجتمع.